يا جايز اسرع كبار. يا جايز افرق ده وحط اسابيك ولعبوا معنا والبحر شان تروح على ديزني لاند مع اوريو كمان. يلا حمري خلاص غطه وكلها يلا يلا سكرها غطه وكلها سكرها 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 يلا جايز اسرع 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 يلا حمري غطه وكلها يلا جايز يور اميزنج كمان بتقعدوا اوكي يلا جايز بس بحليب يلا واحد اثنين ثلاثه جو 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 كمان يلا بعد يلا بعد